السلام عليكم. أهلا في جيزة الهاند ميد. فيديو النهاردة هشتغل غرزة الصدفة بس بشكل مجسم. الغرزة مناسبة لكل أنواع الملابس، تقدروا توظفوها زي ما تحبوا. اشتغلت بيها الكوفية دي بخيط هيمالايا سويت رول. الخيط بياخد إبرة 5 ملي للتريكو وإبرة 5.5 ملي للكروشيه. أنا استخدمت إبرة 5 ملي، كانت مناسبة ليا أكتر. البكرة 140 جرام، أمتارها 224 متر. الكوفية استهلكت مني حوالي 300 جرام تقريبا، بكرتين وجزء بسيط من البكرة التالتة. الكوفية عرضها 17 سنتي وطولها 180 سنتي. اشتغلت الكوفية دي بالعرض. الغرزة اللي هنشتغلها النهاردة بتحتاج سلاسل بداية من مضاعفات رقم 4. عملت سلاسل بداية من مضاعفات رقم 4. هشتغل دلوقتي السطر الأول. هعد سلسلة 2 3 4 5، وفي السلسلة رقم 6 هعمل عمود بلفة. بعدين هعمل سلسلتين وهدخل تاني جوه السلسلة رقم 6 اللي عملت فيها العمود، وهعمل عمود بلفة تاني. عملت غرزة 7 أو غرزة حرف V، عمود، سلسلتين، عمود. هعد بعديها سلسلة 2 3. هدخل في السلسلة رقم 4 وهعمل غرزة حرف V، عمود، سلسلتين، عمود. وهكرر لآخر السطر. هسيب 3 سلاسل وهعمل غرزة حرف V. هرجع هنا أول فراغ في السطر هعلمه بماركر. وصلت لنهاية السطر الأول، فاضل معايا سلسلتين. هسيب أول واحدة وفي آخر سلسلة في السطر هعمل غرزة عمود. هرتفع 3 سلاسل. هشتغل دلوقتي السطر التاني. هبص هنا على السطر الأول، ده أول عمود، ده تاني عمود. هشتغل على تاني عمود في السطر الأول غرزة بريد أمامي. هلف خيط على الإبرة وهعدي الإبرة من تحت العمود، هسحب خيط وأعديه. معايا 3 حلقات، هسحب خيط وأعدي من حلقتين، وهسحب خيط تاني وأعدي من الحلقتين اللي فاضلين. الفراغ اللي هنا اللي بين ال3 سلاسل وبين البريد الأمامي هعلمه بماركر. دلوقتي غرز حرف V دي هشتغل في الفراغ اللي بينها تحت السلسلتين
هعمل 3 عمود سلسلة 3 عمود. تلاتة عمود سلسلة. هدخل تاني جوه نفس الفراغ وأعمل 3 عمود. 1 2 والتالت. من أول الخطوة اللي جاية ده الجزء اللي هكرره لآخر السطر. عملت غرزة الصدفة، ده العمود اللي بعدها والعمود اللي بعده. هعمل غرزة تناقص بريد أمامي على العمودين اللي بعد الصدفة. هلف خيط على الإبرة، ده العمود اللي بعد الصدفة على طول، هدخل تحته، هسحب خيط، معايا 3 حلقات، هسحب خيط وأعدي من حلقتين وهوقف، هخلي معايا حلقتين على الإبرة. العمود اللي بعده أهو، هلف خيط على الإبرة وأعدي تحت العمود، هسحب خيط، معايا دلوقتي 4 حلقات على الإبرة، هسحب خيط وأعدي من حلقتين بس. دلوقتي معايا 3 حلقات، هسحب خيط وأعدي من ال3 حلقات مع بعض. دي غرزة تناقص بريد أمامي. بعديها تحت السلسلتين الفراغ اللي جوه غرزة حرف ال V هعمل 3 عمود سلسلة 3 عمود. سلسلة 3 عمود. 1 2 التالت. بعد غرزة الصدفة العمود اللي بعدها على طول والعمود اللي بعده، العمودين دول اللي بعد الصدفة هعمل تناقص بريد أمامي. خدت خيط على الإبرة، هعدي تحت العمود، هسحب الخيط، معايا 3 حلقات، هسحب خيط وأعدي من حلقتين وهوقف، معايا حلقتين على الإبرة، هلف خيط، العمود اللي بعده هعدي الإبرة من تحتيه، هسحب الخيط، معايا 4 حلقات على الإبرة، هسحب خيط وأعدي من حلقتين، معايا 3 حلقات، هسحب الخيط وأعدي من ال3 حلقات مع بعض وهكرر لآخر السطر. تحت السلسلتين بتاعة حرف ال V الفراغ اللي هنا اللي بين ال7 هعمل 3 عمود سلسلة 3 عمود، وبعد غرزة الصدفة العمودين اللي بعدها هعمل عليهم غرزة تناقص بريد أمامي. وصلت لآخر السطر التاني، دي آخر صدفة اشتغلتها. السطر الأول عندي آخر عمودين بس ما اشتغلتش عليهم لسه، ده العمود قبل الأخير، ودي السلاسل هعتبرها أول عمود في السطر الأول. دلوقتي هقفل السطر التاني، الصدفة اهي، العمود اللي بعدها هعمل عليه غرزة بريد، ومكان الماركر الفراغ ده
هعمل فيه غرزة عمود. هرتفع 3 سلاسل. بعد ما هتشتغلوا السطر اللي فيه غرز الصدفة هتلاقوا الشغل مقوس بالشكل ده. ده طبيعي، لما هنشتغل دلوقتي السطر التالت الغرزة هتتظبط. السطر التالت هو زي السطر الأول بالظبط، بس طبعا بدل سلاسل البداية هشتغل تحت السلاسل اللي عملتها في نص غرزة الصدفة. اهي الصدفة عندي من الظهر، دول 3 عمود، ودي السلسلة الفراغ اللي تحتها اهو، وهنا 3 عمود. هعمل غرز حرف في في السطر كله تحت السلاسل في الفراغ ده. عمود، سلسلتين، عمود، وهاخد الماركر احطه في الفراغ ده. انا بعلم الفراغ ده علشان كنت بتلخبط فيه. دايما تحت الماركر ده بعمل غرزة عمود بلفة في الفراغ ده في السطر الجديد. يعني اما اطلع السطر الرابع هعمل في الفراغ ده غرزة عمود بلفة. دي اول صدفة عملت فيها حرف الفي. اللي بعدها اهي عمود، سلسلتين، وهكرر لاخر السطر. كل الصدف اللي عندي هشتغل في النص غرز حرف الفي. وصلت لاخر السطر التالت، اخر صدفة اهي اشتغلت عليها. هقفل السطر بغرزة عمود في الفراغ اللي مكان الماركر. ده شكل الغرزة. التقوس اللي كان فيها اتظبط بعد ما عملت السطر التالت. الغرزة هتبقى تكرار للسطر التاني والسطر التالت لحد ما توصلوا للطول المناسب. دايما في اول السطر بحط ماركر بعد ال3 سلاسل الارتفاع. مكان الماركر ده بعمل دايما عمود. الغرزة بسيطة جدا وسهلة. يا رب الفيديو يعجبكم والشرح يكون وافي، وإن شاء الله فيديو جديد.